وطت على رجل اختها وبستها وسط المعازيم، جابت لها خاتم دهب ولفت رقبتها بطوق فلوس. اللي عملته اخت العروسة دي لا يمكن يصدقوا عقل، والناس بتقول انها مجنونة شهرة وترند. يا ترى ايه الحكاية؟ فيديو على السوشيال ميديا قلب الدنيا كلها، وكان ترند الساعات اللي فاتت رغم انه عبارة عن ثواني معدودة. كان ظاهر فيه العروسة وهي بترقص مع صحابها وجوزها، وفجأة في بنت راحت عند الدي جي وقررت تخليه يشغل أغنية معينة، وطلعت لها خاتم دهب ولبستهولها. وعلى الرغم من كده العروسة ملامح وشها كانت بتقول إنها مش مبسوطة من التصرفات دي، ولكن أختها شاورت ليها تستنى علشان في مفاجأة تانية، ولبستها طوق معمول من الفلوس. والناس بتقول إنه لو عدناهم هيطلعوا 100,000 جنيه، لكن كل الأرقام والفلوس والهدايا دي كوم، والتصرف اللي عملته بعد ما اديتها الهدية دي كوم تاني خالص. وده لأنها وطت على رجل أختها وبستها وسط الناس دي كلها، وما كانتش عايزة تقوم من على الأرض. دي فضلت موطية على رجلها لحد ما العروسة رفعتها من على الأرض، ووشها جاب ألوان واتضايقت. حضنتها وقالت لها حاجة وهي بتحضنها، ومن بعد أختها سابتها ومشيت، محدش شافها تاني طول الفرح. علشان كده الناس قالت إنها أختها طردتها بسبب اللي هي بتعمله ده، وإنها سببت لها إحراج كبير قدام أهل جوزها وأصحابها، حتى لو هي بتعبر عن حبها بالطريقة دي، خاصة إنها كلها حاجات خارجة عن المألوف، وإنه كان ممكن تعمل حاجات تانية أرقى من التصرف ده. الناس أول ما شافت الفيديو ما كانش مصدقين اللي بيحصل ده، وقالوا إنه أكيد أخت العروسة بتعمل كده علشان خاطر تبقى ترند، خاصة إنه الأفراح دلوقتي بقت تتصور لحظة بلحظة، والمصورين بيستنوا أي لقطة علشان خاطر إنهم يطلعوها ترند على السوشيال ميديا ويخلوا الناس كلها تتكلم عنهم. لكن في جزء تاني دافع عنها وقال إنها عملت كده بفطرتها، وإنها كانت بتحاول تعبر عن حبها لأختها مش أكتر. واتهموا أختها كمان بالغرور والتكبر، وإنها كان ممكن تستقبل التصرف بشكل أحسن مش كده من غير ما تحرجها. دلوقتي جه دوركم تقولولنا، شايفين اللي عملته أخت العروسة ده فعلا جري ورا الترند والشهرة، ولا هي عملته علشان تعبر عن حبها؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس والإشعارات علشان يوصلكوا كل جديد من موقع صوت الملايين.